41 كيلوغرام. وأكد مدير دائرة العمليات بقوات الدعم السريع اللواء عثمان محمد حامد أن الكمية المضبوطة ستسلم لبنك السودان، ومن ثم يتخذ البنك الإجراءات القانونية تجاه الجهة التي ضبطت بحوزتها هذه الكمية. الآن اللي بتلعبها قوات الدعم السريع في الظرف الدقيق واللي بتعيشه البلاد سواء كان داخل الولايات، ظلت تلعب دورها على الحدود وتراقب وتحمي مقدرات البلاد ومقدرات الشعب في عملية في ولاية نهر النيل، وفي إطار مراقباتها للبلد وموارده. تم ضبط كمية من الذهب تقدر ب 241 كيلو. الشركة المنتجة هي شركة مغربية مستثمرة. كان من المفترض 93 كيلو من الكمية دي تصل أمس، ومن ثم تصدر للخارج. المتبقي 148 كيلو كانت متبقي هناك. إجمالي الكمية الآن اللي تم ضبطها وإحضارها الآن هي 241 كيلو. واجبنا أن نسلم هذه الكمية الكبيرة لبنك السودان، ومن ثم تتم اتخاذ وإكمال الإجراءات القانونية.